في الحلقة اللي فاتت من رحلتنا حوالين لبنان من غير فلوس انتهت بركوبنا في عربية متجهة من القطرون لحد ضواحي طرابلس. لا حبيبي ولا انا جاي، يا ريتكم نكمل على طرابلس تروحوا معي والله. تشربوا شي معي؟ لا والله عن جد يلا. لا ليك حبيبي بدي واحد كابوتشينو وعينة مي صغيرة الله يخليك. اشكرك يا معلم حبيبي. يلا حبيبي فرصة سعيدة. احنا اخدنا اول رايد، مش حته كبيره، بس اول ما طلعنا بدقيقتين بالظبط في واحد وقف لنا ودانا اباتر بليس ان احنا نقدر ناخد منه طرابلس. ومن هنا كان لازم ان احنا نلاقي طريقة نوصل بيها لوسط البلد. اثنين مصريين بنسافر بلبنان بدون مصاريف، بس في توصلنا. شكرا. يلا اوكي. اشكرك. ولا انا ولا عبد الله كنا متوقعين المنظر اللي احنا هنشوفه. Welcome to Tripoli. ووصلنا طرابلس. ايه ال first impressions؟ First impressions ان في لبنان وفي طرابلس. يعني احنا شفنا almost نص لبنان وجينا طرابلس، سبحان الله يعني 20 دقيقة تلت ساعة حاسين ان احنا في بلد مختلفة خالص. معرفش لو انا صح، بس بيجيلي اسكندرية فايبس. وانت؟ مش عارف، حاسسها بلد مختلفة، فهي فيها فايب اسكندرية او فيها فايب بورسعيد، يعني مدينة ساحلية على البحر وفي ناس كتير عايشة. لبنان. هاي ثوروك وضيف انا حسابي. لا يا عم لا والله لا. وانا القهوة سكر. عايز البس بدلة تعمل عليها بضايج هلا ورا يغلط معك. ثوروك، هاي ثوروك وضيف انا حسابي انا. ان شاء الله كريم او شيء بتاعها في الجنة. انا وقت بروح بيكون واحد لبناني عم يعمل قهوه والمصري، بس شوف اللبناني ما بياخذ، بيجي المصري بيعمل له اللي بتعمل له. ميرسي والله. ويلكم جايز. عذبناك والله. حاجة سريعة كده عشان نفوق. دانكن دونتس هيبقى السبونسر الأساسي بتاع الرحلة دي. بنخش دايما عشان الواي فاي وعشان الحمامات نظيفة وعشان نشحن طبعا تليفوناتنا والكاميرا. نسمة ضيفتنا على دونت. ميرسي نسمة. في دونات. بجد ناس محترمة جدا جدا جدا. دلوقتي انا وعبد الله غالبا هنحاول نطلع على السوق ونحاول نعمل صحاب جداد هناك بقى. بقول لك ايه، الحته اللي قدامنا دي مصر قوي قوي. بص، تفتكر فين في مصر؟ وسط البلد قدامي. بصوا بجد احساس غريب جدا ان احنا في مدينه ملهاش اي علاقه بالقاهره، بس هي شبه القاهره بالظبط. يعني بصوا بص من مصر. مكتب تمام. ايش داينه جوا وعزمونا جوه المكتب بتاعهم. بصوا ايه ده، جمال عبد الناصر في كل حته. ايه ده يا جماعه انا بجد مش فاهم ايه الحكايه، بس صوره جمال عبد الناصر في كل حته في البيت ده. جمال عبد الناصر، جمال عبد الناصر، جمال عبد الناصر، وهنا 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 وكمان هنا. ودي الحديقه ورا. كلهم قبضيات. هو العام بيحب عبد الناصر. هو جوا كلهم صور قبضيات. عملت فود طا صور جمال عبد الناصر عشان الراجل اللي قاعد ورا سلم على جمال عبد الناصر. والمكتب دوت اصلا هو مش بيت، هو مكتب خير، يعني اي حد محتاج اي حاجه في البلد بيجي هنا وبيديهوله فلوس، ممكن يقعد كده. انا وعبد الله دلوقتي هنجرب ان احنا نسال اللي شغالين في المطعم هنا ان هم يخلونا نجرب رغيف عيش. في
في عيش كتير هنا، واحنا الصراحه بدانا نجوع. احنا كنا بس حابين نسال حضرتك لو تسمح لنا نجرب رغيف العيش. ينفع؟ ينفع عليك. اشكرك كمان. اسم حضرتك ايه؟ محمود. فرصه سعيده. اشكرك. ده فول معمول بايه بقى؟ ده حمص. هناكل واحد دلوقتي اللي هو بالحمص ونسيب التاني بعدين. زي شارع معز عندنا. السلام عليكم. الشباب الجميله دي جابت لنا قهوه انا وعبد الله. في السوق في طرابلس، هنروح على سوق الصابون وهنطلع القلعه دلوقتي. دلوقتي احنا متجهين تجاه القلعه، والبيوت هنا والشبابيك بتاعت البيوت هنا شكلها يهبل. بصوا فجأة منظر ما كناش نتخيل. انا بجد سبيتشلس. ما توقعتش ان تريبولي هتكون بالجمال ده. يعني مين كان يتخيل ان بعد 5 ايام من غير فلوس خالص، من بيروت، جونة، بيبلوس، باترون، تريبولي، وهنوصل لفيو زي ده بجد. دلوقتي بس فعلا صدقت ان الفلوس ملهاش اي كورليشن بالانبساط وبالاحساس بتاع الادفنتشر ده. يعني الفيو ده زي ما بيقولوا برايسلس. معرفش انا فين الصراحه. ده غالبا حمامات. اللي حصل كنا معديين وقال لي انتوا بتعملوا ايه؟ فملالنا ازازه ميه ساقعه واحنا ميتين من العطش. خلصنا الميه فقال لنا انلها لكم تاني. قلنا له لا قال لك صلي على النبي يا شيخ. طب رايك ان الهايبوثيسيس بتاعت الناس هنا في طرابلس اكتر ناس كريمه في لبنان؟ قابلناها لحد دلوقتي، احنا ما لفيناش لبنان كلها، بس انا شايف ان هو صح، وشايف ان قصه ان هم كلوز مايندد شويه دي قصه مختلفه تماما. عارفين اوبن مايندد وكلوز مايندد دي حاجه ريلاتيف ما بين الناس كلها. ممكن انا اكون في حته منفتح جدا وفي حته تاني منغلق جدا، على حسب انا فين وعلى حسب الناس بتؤمن بايه. فاختلاف لا يفسد في الود قضيه زي ما بيقولوا. احلى حاجه بقى في لبنان كلها موجوده في كل حته. لبنان كلها قاعده في الشارع. محدش قاعد في بيته، واللي قاعد في بيته قاعد في البلكونه بيسمع فيروز. وانت اسمك؟ محمد. فرصة سعيدة. خش. وبعد يوم طويل وعريض في طرابلس كان جه الوقت اخيرا اننا نتجه للمدينه اللي جايه. حدا بيتخطف على وكنت تنزل على ساحه النور ما حدا بيتوقف عم يعمل معكم مصورين. رايحين جبال الارز اللي هي سيدرز. لو عارفين علم لبنان في شجره في النص، هي دي شجره الارز. هلا فيني اقول لك اهلا وسهلا في اهلا وسهلا فيكم. اهلا بمنطقه